تعرب وزاره الخارجيه عن تضامن مملكه البحرين مع جمهوريه مصر العربيه الشقيقه في الحفاظ على امنها القومي وامنها المائي وحمايه مصالح شعبها وحقه المشروع في الحياه وجهودها المخلصه لتحقيق السلم والاستقرار الاقليمي. معربه عن دعم المملكه للجهود المبذوله لحل ازمه ملء وتشغيل سد النهضه بما يحفظ الحقوق المائيه والاقتصاديه. لدول مصب نهر النيل وفق القوانين الدوليه وبما يتيح لدول حوض النيل جميعها تحقيق طموحاتها للتنميه والنماء الاقتصادي حفاظا على الامن والسلم والاستقرار في المنطقه